السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد في فيديو قناة زمانكة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب انصر اخواتنا في فلسطين، يا رب انصر فلسطين يا رب العالمين. يا رب انصرك يا غزة وعزك بعزتك يا رب العالمين. ويا رب انصر من نصرهم واخذل من خذلهم يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وفيديو جديد على قناة زملكاوي. والزمالك بيفوز 1-0 على الداخلية لينعش آماله ورغبته في الدوري. الزمالك النهارده بيفوز 1-0 بهدف عمر جابر. هدف يعني يعطي للزمالك نفس ويعطي للزمالك انتعاشة جديدة. فوز مهم جدا على فريق يعني مش هقول قوي لكن فرقة رزلة. بس انا عايز اقول لك على حاجة، لو بنفس الشكل ده الزمالك مش هياخد الدوري. الزمالك صعب، الزمالك الدوري بعيد جدا. يعني التركيز التركيز والهدف والرغبة الأساسية في هذا الموسم هو الكونفدرالية أعتقد كده. وطبعا كأس مصر القادم اللي هنعمل له يعني تقديمة كده بإذن الله يكون على مستوى الزمالك، وبإذن الله الزمالك يعود بالبطولة. لكن احنا بنتكلم على المستوى. لا، المستوى صعب جدا. اللعيبة مفيش تناغم. صرف في مناطق غلط. دعمت خط النص كتير جدا. في لعيبة ممكن ما تشمهاش. على العكس كمان كان قدامك ان انت دعم خط الدفاع، طنشت. حتى خط الهجوم ما دعمتوش. حتى ولو بمهاجم، لا انت الدنيا عندك باظت خالص في حاجات معينة. يعني اتكلمنا وعدنا وزيدنا في الكلام ده كتير، لكن في الاول وفي الاخر انت بتفوز خلاص. طالما فزت خلاص، يعني لا يوجد كلام في حالة الفوز. لكن لازم ننوه ولازم نعرف افرض حصل اي مفاجآت مش نبقى على دراية بيها. لكن لو مكناش على دراية بيها المفاجآت هتخل بالنظام. مدرب عايز يعمل حاجة، مدرب جاي يشتغل، مدرب الراجل ده باين عليه ان هو في بوادر لشيء كويس من وجهة نظري. يعني لسه الحكم لسه مش عليه. الحكم القوي عليه طبعا ماتش الكاس قدام الاهلي هيكون فعلا ده الحكم الاساسي. لكن في الاول في الاخر الزمالك فوز مهم جدا. اللعيبة مستجدعة جدا، وبإذن الله يا ربنا يوفق اللعيبة دي، اللعيبة الرجالة، اللعيبة اللي عايزة تعمل حاجة كويسة للزمالك. ربنا يوفقهم، وبإذن الله بإذن الله أمام الأهلي يفوزوا. وربنا يوفقنا إن شاء الله ونرجع بالكاس. يا رب وفق الزمالك ويا رب نفوز بالكاس إن شاء الله. مباراة تكون قوية جدا، مباراة تكون خارج ديارك، مباراة تكون وسط جمهورك بإذن الله، الجمهور الحاضر اللي إن شاء الله ما يكسفناش، وطول الماتش يشجع ويدعم فريقه، فريق الطفولة، فريق مدرسة الفن والهندسة، فريق نادي الزمالك. مباراة بتدي أمل اللي جاي، والمهم الفوز. المهم تركز وتفوز. اتكلمت كلام كتير كتير وهتلاقيك انت بتتكلم تقولك يا عم ما انت قاعد معتمد، كنت تقعد الفوز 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 لغاية ما خسرنا من المصري. انا معاك، لكن في الاول وفي الاخر الفوز بيجر الفوز وخير ان شاء الله. منساش اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ادعمني بقى بالله عليك، ربنا يوفقك ان شاء الله. ادعي لاخواتنا في فلسطين ربنا ينصرهم ويعزهم باذن الله. ومتنساش تصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اشترك في القناة، فعل زر الجرس، واعمل لايك وكومنت وقول لي رايك في الفيديو. بحب اسمع منكم اراء كلها. ربنا يوفقنا في اللي جاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جدا لحضراتكم وسلام.